السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو ال cours ديال ال chimie على الموقع www.exomaroc.com. اليوم نشوفو la loi du Chatelier. قبل ما نشوفو la loi du Chatelier ندير واحد التذكير بالنسبة لل constante d'équilibre relative en pression partielle de la température T. Alors كما كنعرفوا ان هاد ال constante d'équilibre Kp كنديرو بعدا واحد ال réaction ما بين A plus B كيعطينا واحد ال réaction ما بين C plus D. Alors كما كنعرفوا ان la constante d'équilibre Kp بالنسبه لواحد ال température T كتساوي لنا ال pression ديال C plus ال pression ديال D مقسومه على ال pression ديال A plus ال pression ديال B. Alors الا كان عندنا coefficient stœchiométrique ديالنا هنايا، الا كان عندنا A هنايا وعندنا هنا B وعندنا هنا C وعندنا هنا D، يعني كيكون عندنا هنا الأس، هنا أس C، أس D، أس A، أس B. C'est simplement هذا هو la constante d'équilibre relative en pression partielle de la température T. Alors, دابا نشوفوا حاجة ثانية وهي ما تسمى ب exothermique et endothermique. نشوفوا هنايا endothermique، exothermique. Alors ندير بالاحمر. اول تعريف هو endothermique. thermique، شكون هي endothermique؟ Endothermique هو ماص للحراره، يعني انه كيماص للحراره، يعني ان ال énergie كتكون في les réactifs. Alors ال énergie كتكون عندنا في ال réactifs. هذا هو التعريف البسيط ديالو، يعني ان كيكون عندنا هنايا واحد ال réactif plus واحد ال énergie كتكون عندنا هنا، plus واحد ال énergie. Exemple هنايا كتكون عندنا plus énergie في هاد ال partie هادي ديال ال réactif، وكيعطينا كيما العاده واحد ال produit، صافي. Alors بالنسبه لل exothermique هو العكس ديالو، يعني انه exothermique، لان هاد المصطلحات هادو كنحتاجوهم بزاف. Exothermique يعني ان كيكون ال énergie في ال partie ديال ال produit، يعني ان كيكون عندنا هنا réactif، كيكون عندنا هنا produit plus واحد ال énergie، صافي. Alors هذا هو التعريف البسيط بالنسبه لل exothermique و endothermique. دابا نشوفوا التعريفات اخرين في ال partie ات الاخرين ان شاء الله بالنسبه لل exothermique و endothermique. Alors نشوفوا دابا التعريف ديال l'équilibre chimique. L'équilibre chimique شفناه في ال partie التاليه فايته، قلنا انه كيوقع واحد ما بين A و B كيعطينا A زائد B، اش كيعطينا؟ كيعطينا C زائد D. كتكون سرعه التفاعل كبيره، alors V1 كتكون كبيره. Alors حيت كينتج لنا CB كيعاود يندمج بيناتهم وكيعطيونا في la sens deux كيعطيونا AB، وكتكون السرعه بسيطه لان التركيز ديال AB في البدء كيكون كبير والتركيز ديال هذا المنتوج هذا كيكون صغير في البدء. من بعد ما كيتكونوا مزيان كيولي التركيز ديالو كبير، يعني ان السرعه ديال V2 كترتفع والسرعه ديال V1 كتنخفض حتى لواحد اللحظه كتولي V1 كتساوي V2، وحيت كتساوي لنا V1 كتساوي لنا V2، هذه كتسمى équilibre chimique. هادشي راه فهمناه مزيان في الفيديو الفايت، اللي ما شافوش يمشي يراجعو باش يفهم هادشي اللي قلنا دابا. Alors اشنو كيقول لنا هاد la loi du Chatelier؟ كيقول في واحد الحاله ديال l'équilibre chimique، يعني وصلنا لواحد الحاله ديال l'équilibre chimique وحنا في ديك الحاله ضفنا واحد القيمه نتاع A، exemple ضفنا القيمه ديال A، واش غادي تغير هاد l'équilibre chimique؟ هادشي هو اللي كيقول la loi du Chatelier. يعني الا ضفنا القيمه ديال A اشنو غادي يوقع؟ الا ضفنا القيمه ديال A اشنو كيوقع؟ كيوقع واحد ال réaction في la sens 1، يعني انه كيوقع لنا واحد ال réaction في واحد la sens 1، وهاد ال réaction هذا اللي كيوقع لنا في la sens 1، يعني انه قلنا في ال réaction حيت كيمشي في ال sens اش كيوقع؟ يعني ان A كتنقص، كيعاود تنقص و C و D كيزيد، يعني كيحاول يرجع l'équilibre اللي كان فيه، صافي. هذا هو la loi du Chatelier. يعني الا نقصنا A كيوقع واحد ال réaction في ال sens 1، كيتجي لنا C و D وكيرجع لنفس l'équilibre اللي مشينا له، اللي وصلنا له. نفس الحاجه بالنسبه ل D، الا درنا له واحد augmentation، زدنا له القيمه de B، كيوقع واحد réaction فاش؟ في la sens 1، في في ال sens 1 باش يتجنى C و D، نفس الحاجة باش يرجع l'équilibre اللي كان فيه قبل. هذا هو la loi du Chatelier، يعني الا ضفنا حاجة كيعاود يرجع l'équilibre اللي فات لان كيمشي réaction اخرى. Alors نديرو حنا زدنا القيمة C، درنا augmentation قيمة C. Alors زدنا C هنايا، اش غادي يوقع؟ غادي يمشي لنا في la sens ال réaction غادي يمشي لنا في la sens 2 باش انه غادي ينقص القيمة C وغادي ينتج A و B وغادي يرجع l'équilibre chimique اللي كان فيها. وهذا بصفة عامة la loi de Chatelier بالنسبة لهاد ال partie هادي. Alors شكون اللي كيأثر لنا في هذا؟ وهو changement de concentration، changement de pression، changement de température. Alors هاد الثلاثة هادو هما اللي كيأثروا لنا باش كنطبقوا هاد la loi du Chatelier. دابا حنا نشوفوا بالنسبة لل changement de pression. بالنسبة لهاد ال partie نشوفوا غير changement de pression. كنعرفوا انه الصلب والسائل اش كيوقع؟ ما كيتاثروش بال pression، ياك عارفين الصلب والسائل ما كيتاثرش بال pression، رفعتي pression خفتيها، الصلب والسائل كيبقى كما هو. Alors شكون اللي كيتاثر؟ وهو الغاز. الغاز هو اللي كيتاثر بال pression، يعني غادي ندرسو حنا في هاد ال partie غير بالنسبة للغاز. Alors اشنو كنقولوا حنا في الشروط؟ قلنا الشرط الاول نديرو هنايا A plus B plus C. اشنو كيوقع؟ La loi du Chatelier اش كدير؟ اول حاجة كيوقع واحد déplacement de équilibre. الا نقصنا A كيوقع واحد déplacement d'équilibre في ال sens 1، درنا نقصنا B كيوقع واحد نقصنا D كيوقع واحد ال concentration، زدنا عاوتاني عفوا D كيوقع واحد déplacement de équilibre في ال sens 2. هذا هو ال partie الاولى، يعني انه كيوقع واحد déplacement de équilibre. ثاني حاجة وهي انه K équilibre. اشنو كيوقع ل K équilibre الا نقصنا ولا زدنا؟ يعني هنايا C fois D كتساوي لنا A fois D B عفوا، وال coefficients stœchiométriques ما تنساوهم مناش، هنايا A وهنايا B وهنايا C وهنايا D. Alors هنا équilibre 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 équilibre، صافي. Alors الا حاولنا اننا نزيدو، الا زدنا واحد ال concentration ديال C، اش غادي يوقع؟ غادي يوقع اشنو غادي يوقع الا زدنا واحد القيمة C؟ غادي يوقع واحد déplacement d'équilibre، يعني غادي يوقع واحد réaction في la sens 2، يعني ان غادي نقص لنا عاوتاني التركيز وغادي يزيد لنا بالنسبة ل C D وغادي يرجع ل K équilibre. يعني الا زدنا C اش غادي يوقع؟ غادي تزاد A و B، يعني غادي يرجع ال concentration constante عفوا d'équilibre كما كانت، يعني K équilibre كتبقى constante، صافي constante. زدنا D، زدنا C، زدنا A، بالنسبة ل l'équilibre chimique ديما كتكون ثابته. وهذا هو باش جا la loi du Chatelier. هذا بالنسبة للتركيز ال concentration. دابا نشوفوا بالنسبة لل pression. ال pression هو اللي مهم. Alors هنايا اش كيقول لك هنا بالنسبة لل pression؟ Alors نديرو حنا واحد l'exemple باش نفهمو، نمحيو هذا ونديرو واحد l'exemple باش نفهمو ال pression مزيان. Alors عندنا واحد ال réaction هنايا، واحد المعادلة deux H2. بالنسبة للغاز قلنا انه الغاز هو اللي كيتاثر، CO الغاز بالنسبة لهذا. Alors عطانا CH3OH بالنسبة للغاز، صافي. Alors دابا نشوفو اشنو غادي يوقع بالنسبة الى زدنا ال pression هنايا، فين غادي يمشي la sens هنايا؟ الى زدنا ال pression، زدنا الضغط، اشنو غادي يوقع؟ واش غادي يمشي في ال sens 1 و ال sens ولا ال sens 2؟ اش كيقول لنا هنايا؟ Une augmentation، يعني الا زدنا la pression، الا زدنا ال pression اش كيوقع؟ كيوقع واحد déplacement d'équilibre dans la sens qui diminue la nombre de moles، يعني انه كيمشي في الاتجاه فين كاين اقل nombre de moles. اللي عندنا هنايا شحال من nombre de moles؟ باش كنعرفوا ال nombre de moles، هادشي راه فهمناه، c'est simple le coefficient stœchiométrique. عندنا هنا جوج، يعني عندنا هنا 2 moles، صافي. عندنا هنا واحد، يعني عندنا هنا 1 مول، يعني عندنا هنايا 3 moles. هنايا شحال عندنا من مول؟ عندنا واحد، صافي. هنا عندنا ثلاثة وهنا واحد. شكون اللي كبير في المولات؟ هو ثلاثة. شكون اللي صغير؟ هو واحد. يعني إلا درنا واحد augmenter، زدنا ال pression، اش كيوقع؟ كيوقع كيمشي فين كيمشي ال réaction؟ Sens 1 ولا sens 2؟ كيمشي في la sens اللي صغير، يعني انه كيمشي في هاد la sens هذا. Sens 1. Alors كيمشي للجهة فين كاين كيمشي في الاتجاه فين كاين nombre de moles قلال، صافي. Alors نعاودو، الا زدنا la pression كيمشي réaction كيمشي في الاتجاه في la sens فين عندنا قلال، فين عندنا nombre de moles قلال. هنا عندنا nombre de moles واحد، عندنا ثلاثة، كيمشي في هذا الاتجاه، صافي. Alors نشوفوا حاجة اخرى. نتصور اننا درنا واحد diminution، يعني اننا نقصنا الضغط، la pression، نقصنا la pression بالنسبة لهنا، اش غادي يوقع؟ واش غادي يمشي في الاتجاه 1 وفي الاتجاه 1؟ عكس، زدنا، يعني انه غادي يمشي في الاتجاه، الا نقصنا la pression غادي يمشي la réaction في الاتجاه فين كاين عدد المولات كبار. يعني هنا عندنا هنا ثلاثة وهنا عندنا واحد، درنا واحد diminution، يعني نقصنا la pression، اش غادي يوقع؟ غادي يمشي في la sens اللي عندنا هنايا، في la sens 2، اتجاه 2، la sens 2. بالنسبة لهنا كيمشي في الاتجاه اللي عنده عدد المولات كبار، يعني الا زدنا la pression كيمشي في اتجاه العدد المولات اللي عندنا كثار، الا نقصنا la pression كيمشي في اتجاه عدد المولات صغار. Alors بالنسبة ل la pression، حيت كنقولوا la pression راه كنقولوا le volume، الحجم و la pression حاجة وحده. اشنو قلنا في الغاز؟ قلنا انه عندنا واحد، نعاودو ندير واحد ال rappel، عندنا واحد القنينه هنا، واحد الاناء بحال هكا. Alors فيه 1 litre exemple، صافي، حطينا فيه واحد الغاز، صافي. هاد الغاز هذا قالك le prof شحال الحجم ديال هاد الغاز؟ كتقول له 1 لتر نيت، صافي، هو الحجم ديال الغاز، لان الغاز اي بلاصة حطيتيه كياخذ حجم ديك القنينه اللي حطينا فيه. زدنا نفس الحجم حطيناه، بالنسبة لهذا الحجم هذا كبير، 5 لتر exemple، صافي. كيجي لهاد la partie اش كيوقع؟ هاد الغاز اللي كاين حطيناه هنايا، اللي في 1 لتر حطيناه نيت في هاد القنينه، كيشد حجم القنينه، كيولي 5 لتر نيت. الا قالك حجم الغاز اللي كاين هنا هو 5 لتر، حجم الغاز هنا هو 1 لتر، ولكن راه نفس الغاز، يعني ان الغاز كينتشر وكيشد لنا نفس القنينه، صافي. Alors دابا نشوفوا la pression، اشنو الفرق، اشنو العلاقة ما بين la pression وما بين le volume؟ الا جينا نشوفوا واحد القنينه صغيره، شفنا، نديرو هكا باش تفهموا مزيان، نصغروها مزيان باش تفهموا مزيان. Alors عندنا هكا exemple، هذه هي 1 لتر هكا. Alors درنا هنايا وهنا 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 وهنا، هذه 1 لتر وهذه 5 لتر، صافي. Alors هنا كما كنشوفوا ان ما بين هاد الجزيئه وهاد الجزيئه المسافة صغيره، يعني ان la pression مرتفعة هنايا la pression مرتفعه. Alors الا جينا لهنايا، الا جينا حطيناها في هاد la partie هادي، في هاد الحجم كبير، اش غادي يوقع؟ هاد la pression يعني انها انخفضت، يعني ان كل ما الحجم كبار كل ما la pression كتنخفض، كل ما la pression ارتفعت كل ما الحجم كيكون منخفض، وهو العلاقة ما بين la pression وما بين الحجم. دابا نشوفوا اش من علاقة ما بين la loi de Chatelier. Alors بالنسبة la loi de Chatelier، الا زدنا الحجم هي نقصنا اش؟ الا زدنا الحجم هنايا اشنو نقصنا؟ يعني ان la pression مالها؟ Diminution. Alors كما قلنا، الا تزاد la pression كيوقع واحد، الا تزاد الحجم كيوقع واحد diminution ديال la pression، وإلا وقعت diminution de la pression يعني ان la réaction كتمشي في ال sens اللي فيه nombre de moles total مرتفع، يعني augmenté، يعني انه مرتفع. والعكس بالنسبة الى زدنا la pression، الى تزاد la pression يعني ان ال sens ديال ال réaction ديالنا كيمشي الاتجاه ديال nombre de moles total اللي عندنا صغار، كما فهمنا في la partie الفايته. C'est simplement هذه هي la loi de Chatelier بالنسبة ل la pression. Alors نتمنى انكم فهمتوا هاد la partie مزيان. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نخدموا فيه واحد l'exercice اللي غادي نابليكيو فيه هاد خمسة الفيديوهات اللي درنا. Alors هاد l'exercice غادي تكون من جميع الفيديوهات اللي درنا، نلخصوهم في exercice واحد في la partie الجاية ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد la partie، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي يكون فيه l'exercice. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.